في محمية العصافير، حدائق السوسن في الأحساء. الطيور متعودين على الأكل، نعطيهم الأكل، خلينا نشوف يجون يأكلون. يلا تعالوا. شيء جميل جدا جدا جميل، تأكيل الطيور وتأكيل الأسماك من الفعاليات جدا جميلة. أبو عمار، ايش انواع العصافير الموجودة؟ هلا والله، حياك الله. الله يحييك ان شاء الله. محمية حدائق السوسن عبارة عن محمية نباتات، عندنا 5000 نبتة ما شاء الله. محمية عصافير. جميل. فالزائر يستأجر شاليه بالساعة، ممكن ساعة ساعتين، والسعر جدا جدا ممتاز. وأيضا يزور محمية العصافير من هذه الساعة. طبعا عندنا أنواع كثيرة في المحمية، الأغلب الزيبرا أساس أنها يألف الإنسان بشكل كبير. وعندنا الكناري، وعندنا الجاوة، وعندنا النساج، وعندنا الحسون نوعين، وطيور الجنة، والمذبوح. وإن شاء الله مستمرين في جلب الأعداد كثيرة. الآن عندنا حوالي 14 نوع، إن شاء الله نوصلها إلى 30 بإذن الله خلال السنة القادمة واللي بعدها إن شاء الله. يعطيك العافية أبو عمار. هذا العش لطائر النساج. طائر النساج يبني أعشاشه بنفسه، تكون متدلية من الأشجار، يعني ما شاء الله هذا مقاول عالم الطيور. حياك الله أحمد. هذا يعتبر الشاليه الكبير، ويعتبر فيه كثافة أشجار بشكل ممتاز جدا. يعتبر هو المحبب أيضا للناس. عبارة عن مجلسين وكراسي خارجية، وفي ما شاء الله كثافة في الأشجار، مميز جدا. عندنا الياسمين لها رائحة كبيرة جدا، يعني ما شاء الله اللي يجلس هنا يعتبر رقم واحد. البوبة أيضا إن شاء الله، بس بعد فترة إن شاء الله ممكن الزبون أو الزائر يقطف الثمار إن شاء الله على السنة القادمة إن شاء الله. النموذج هذا صراحة تجربة جديدة، 3 تقريبا شهور أو 4 شهور، لكن معطي نتائج ممتازة جدا. عبارة عن البرميل 2 واللي فوق مخرم على اللي تحت، والري يكون من الأسفل، أساس نبعد عن موضوع تعفن الجذور من الأعلى. جميل. تحت التجربة ما أقدر يعني أقول أنصح فيه أو لا، لكن هنا الري بالمحاليل الزراعة المائية. جميل. إيه، لكن معطي نتائج صراحة مبهرة جدا من الأرض. يحتاج يكون مكان مظلل وكذا، لأنه أساس الدرام في الصيف ما يكون يعني حرارته عالية. تجربة جديدة وباقي فيها إن شاء الله. هذا الممر الرئيسي في الحديقة، ونوريك الشاليه رقم 4. تفضل. فيه العنب الحمد لله السنة أثمر ما شاء الله. الزبون يقطف السنة من العنب بإذن الله. يعتبر هذا الشاليه أيضا الجايبية والكبير في المكان، مجلسين خارجية، يعتبر